Salam alaikum. Je me permets ici de faire un extrait de mon cours de gestion 2 des années dernières. وهو اللي خديت منه هذا الجزء هذا اللي رحنا معاه. Donc c'est travailler cette question-là via la méthode de Polya. Et c'est un premier exemple sur 4, comme vous l'avez sur le feuille que je vous ai partagé. Donc il s'agit de construire un triangle ABCD tel que A appartient à delta. Donc il a عقلتي وراه عرفت ما نقال لا ميثود، ولكن بغينا نمشيو مرحله بمرحله مع لا ديمارش ديال بوليا لان هي الاكثر الى بغيت تسمي ديداكتيكيه في اتجاه التلاميذ بطبيعه الحال. دونك اول حاجه هي لا كومبريهنسيون دو بروبليم. دونك شكون هما لي زانكوني؟ شكون هما لي زانكوني ديال لو بروبليم؟ لي زانكوني هما جوج النقاط اللي مازال ما كنعرفوش، هما ا و سي. شكون هما لي دوني؟ لي دوني هما ثلاثه الحاجات، كاينه بي كاينه دي وكاين لا دروات دلتا. شكون هي لا كونديسيون؟ هي اون فيت جوج لي كونديسيون، الاولى ان ا يكون في لا دروات دلتا، والرباعي ا بي سي دي يكون مستطيل. il doit être un rectangle. Donc je vais dessiner une figure comme ça à la hâte, mais en utilisant une chose, c'est qu'un rectangle est un parallélogramme. Et donc مادام غادي يكون متوازي الاضلاع غادي نرسم النقطه اعتباطيه على المستقيم دلتا، وننشا متوازي الاضلاع ا بي سي دي باحترام طبيعه الحال الترتيب ديال النقط. والسؤال هو متى يصبح المثلث ا بي دي مثلثا قائم الزاويه؟ دونك باش يولي قائم الزاويه هنا ولات دابا السؤال، حنا فهمنا دابا البروبليم بالنسبه لعين التلميذ. بالنسبه للمرحله الثانيه كيولي لا كونسيبسيون دان بلان، هذه هي المرحله الثانيه من مراحل بوليا لحل المساله. دونك ها هو واحد البروبليم عندنا مرتبط بالبروبليم القديم اللي كان عندنا. شنو هو هذا البروبليم الجديد؟ هو خصني المثلث ا بي دي يولي مثلث قائم الزاويه. دونك التلميذ خصو يطرح على راسو هذا السؤال التالي: كونيسيفو ان تيوريم كي بويس اتر اوتيل؟ واش كتعرف شي مبرهنه ولا شي نتيجه اللي يمكن لها تنفعك؟ دونك هنا غولاتيفمون لو طون دونسينيومون غادي يسمح لك ولا ما يسمحلكش باش تكون وضعيه ديداكتيكيه سليمه او لا. المهم في الخلاصه هي خصو يقول نعم عندنا مثلث ا بي دي غادي يكون قائم الزاويه في ا اذا وفقط اذا كان بي دي هو قطر الدائره المحيطه بالمثلث ا بي دي. دونك الان pourriez-vous énoncer le problème différemment؟ دونك لو بروبليم انيسيال اللي كان عنده راه كان عنده مشكل انشاء، الان غادي يولي عنده اشكال اخر، هو ماذا؟ هو رسم الدائره المحيطه بالمثلث ا بي دي اللي هي في الواقع الدائره ذات احد الاقطار بي دي. نعم ينشئ هذه الدائره وتولي الان لا ميز اون اكزيكيوشن دو بلان. En mettant votre plan à l'exécution, vérifiez en détail chacune des étapes l'une après l'autre. Pouvez-vous voir clairement si ce détail est correct? Oui. Je peux même discuter la non-existence et l'unicité de la solution du problème suivant la position relative des points B et D et de la droite delta. وهنا غادي يولي عندي واش كاين حل واحد ولا كاين جوج الحلول ولا ما كاين حتى حل. دونك هنا غادي يمكن التلميذ يناقش يعني هذه المساله، ماشي غير يجاوب على السؤال اللي هو مطروح ليه. Pouvez-vous démontrer qu'elle est correcte? Oui, vu la configuration غادي يلقى فعلا باللي هذا الرباعي هو مستطيل. ففي الاخير غادي يولي ليكزامان دو لا سوليوشن. سا سي لا فان، سي لا ديرنيير ايتاب ديال بوليا. كيقول لك ليكزامان دو لا سوليوشن باش كتشوف واش لو ريزولتا راه هو هذاك، واش ما كانش ممكن يعني تصيبو بطريقه اسرع الى غير ذلك. Pouvez-vous vérifier le résultat? Oui, voilà, c'est la construction. Pouvez-vous obtenir le résultat différemment? Pouvez-vous le voir d'un seul coup d'œil؟ يعني واش كان ممكن، لان شي مرات كتكون بديتي من ديمونستراسيون كيكون بذلتي مجهود كبير في حين انها قريبه لك. هذا هو علاش مزيانه هذه المرحله الاخيره، l'examen de la solution que tu annonces. Est-ce que c'est pas immédiat? Sinon vaut mieux la faire en immédiat que d'autres choses. Et la dernière وهي المهمه بالنسبه للتلاميذ: pouvez-vous vous servir du résultat ou de la méthode pour quelques autres problèmes avec S؟ يعني هاد المساله هذه واش يمكن لها تخدم لك مسائل اخرى مختلفه. دونك غادي نتوقف هنا في هاد لا كابسول.